وكم من إنسان لم ينقذه من شدته إلا معرفته لربه تعالى في الرخاء. وحدثنا من نثق به أنه لم في زمن نقل البضائع على الإبل قبل وجود السيارات انقطع به السفر، قطع به السفر في الدهناء، والدهناء ما فيها ماء في ذلك الوقت، وأنه نام على عطش شديد وجوع، فرأى في المنام أن رجلا جاء إليه بقدح من لبن فشربه، فقام نشيطا شابعا ريان، وقال إن القدح الذي جاء به إلي في المنام مثل القدح الذي كنت أسقي به عجوزا لنا من جيراننا. سبحان الله، أبد يقول هو. وهذا مصداق الحديث: تعرف إلى الله في الرخاء يعرف في الشدة.